كيف كتشوفوا هنايا الاخوان، هادو الارباح ديال نهار واحد، نهار واحد غير test باش نوريكم باللي هذا ال produit خدام مزيان. 4 ديال المليون، جوج جوج، واحد منكم غادي يربح هاد 4 المليون. ورا هادشي كامل غادي تاخذوا فابور. شي ملي كتاخذ ال panel كيعطوك معاه فيديو خاص VIP و Canva والواتساب ديال الدعم ودوره حصرية ديال الفيسبوك Ads في ال digital وديال تيك توك Ads وسناب شات وديال ال SEO والارشيف. هادشي كامل كتاخذوا فابور. الشباب 4 ديال المليون، جوج جوج، واحد منكم غادي يربح هاد 4 المليون. طريقه باش تقدر تربح هاد 4 المليون طريقه سهلة. انت دابا اللي كتفرج فيا، اي واحد دابا كيتفرج في الفيديو يقدر يكون هو الرابح. الطريقة باش تشارك في ال giveaway ديال هذا الفيديو باش تربح هاد 4 المليون، دير like، اشتراك، كدير commentaire، حيت كنهزو واحد من les commentaires، كتورك على partager لي في الفيديو، كتبارطاجي الفيديو مع صحابك سواء في واتساب، ميسنجر، فين ما بغيتي، ولا كتكوبي link وكتصيفطو لصحابك. كل ما بارطاجيتي الفيديو بزاف مع صحابك كل ما كطلع النسبة ديال انك تربح في ال giveaway. اخوان 4 المليون، جوج جوج، واحد منكم غادي يربحها. ال giveaway ديال الفيديو الفايت كانت فيه 5 ديال المليون، واللي ربح راه هزيناه وغادي نبارطاجيوه في هذا الفيديو وغادي تشوفوا غنصيفطوا ليه 5 المليون ديالو. donc نتايا تقدر تربح ال giveaway ديال هذا الفيديو اللي فيه 4 المليون. اي واحد منكم الاخوان دابا يقدر يربح ال giveaway. donc الاخوان شاركوا. الطريقة باش تشارك: like، اشتراك، كدير commentaire، كتبارطاجي الفيديو مع صحابك سواء في ميسنجر، واتساب، فين ما بغيتي. كل ما بارطاجيتي الفيديو تقدر تربح هذا ال giveaway ديال 4 المليون. الاخوان الشباب، واللي ربح معنا في ال giveaway ديال الفيديو الفايت هو هذا ال account، راه غالبا faux compte حيت ما فيهش شي سميه. المهم صيفط ليه message، صيفط ليه commentaire باللي خصو يهضر معايا في انستغرام، و vraiment après 10 دقائق صيفط ليه في انستغرام هادشي البارح. donc دابا غادي ندخلو conversation. déjà صيفط ليا، déjà هضرنا، قال لي باللي خصو نصيفط ليه في ال CIH واحد ال montant والنص ديالو نصيفطو ليه في Cash Plus. ماشي مشكل، انا غادي نصيفط ليه دابا في ال CIH. ال giveaway فيه 5 المليون، انا ناخذ ال CIH ديالو وغادي نصيفط ليه فيه 30000 درهم و20000 درهم نصيفط عليه في Cash Plus. donc ندخلو ال CIH باش نزربوا على هادشي. الدراري الطريقة باش تشارك في ال giveaway راه طريقه سهلة: commentaire، like، اشتراك، كتورك على partager، كتبارطاجي الفيديو مع صحابك سواء في انستغرام، واتساب. استعملوا الدراري واتساب بزاف. بالطريقة باش كنهزو اللي ربح، كنهزو عن طريق ديال ال bot ديال تيليجرام، هو اللي كيهز commentaire عشوائي، يعني اي واحد يقدر يشارك، اي واحد يقدر يشارك. دير هاد الخطوات راه تقدر انت اللي تربح. ندخلوا ال account بلاتي الدراري باش ما نغلطوش، هادشي ديال الفلوس ما معاش اللعب. السمية نقدر ندير اي سميه، ندير giveaway، ندير giveaway winner. هذا هو ال account ديالو اللي عطانا، تا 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 تا، صافي valider. ندخلوا ال account ديالو باش نصيفطوا له الاخوان 30000 درهم و20000 درهم نصيفطوها ليه في Cash Plus، ماشي مشكل. هذا هو ال account ديالو دخل. donc الاخوان نقلبوا على giveaway winner، giveaway winner هو هذا. غنصيفطوا ليه الاخوان 30000 درهم، 300، 3000، 30000 درهم. Winner giveaway. Donc الاخوان هادشي هو هذاك. Voilà كيف كتشوفوا قدامكم اللي ربح معنا في ال giveaway، ها هي وصلاتو 30000 درهم و20000 درهم توصل في Cash Plus. Voilà الاخوان هذا هو، غادي نبارطاجيو ال reçu مع الدري اللي ربح في ال giveaway. انستغرام، Message. Voilà الاخوان هانتوما صيفطنا ليه 30000 درهم، donc غنصيفطو ليه 20000 درهم، 20000 درهم اتوصلو في Cash Plus. خصو يعطيني السمية باش نصيفطوها ليه. الاخوان باش تشارك في ال giveaway في هذا الفيديو راه الطريقة ساهله، كدير like، اشتراك، كتفعل الجرس، كدير commentaire، كتورك على هاد share هادي، ها هي share لي هنايا، كتبارطاجي الفيديو مع صحابك في واتساب ولا ميسنجر ولا فيسبوك ولا في اي بلاصة. المهم ورك على share وبارطاجي مع الدراري، ولا دير ليه copie link وصيفطو لصحابك باي طريقه، وكدير like وكدير commentaire عادي وكدير اشتراك. الطريقة سهلة الاخوان. الشباب ضروري تسمعوا لهادشي اللي كنقول. الدراري اللي ما بغاش يسمع هاد المقدمة وهادشي اللي نقول واخا راه مهم يمشي يتفرج في الفيديو نيشان، يدوز فيديو يتفرج فيه. Mais كنصيحه سمع هاد الكلمات اللي غادي نقول لك، سمع هاد المقدمة هادي، تقدر تنفعك، حيت انا نهضر معاك من القلب. الاخوان انا شوف كنعرف بزاف ديال الدراري بادين ال domaine بزاف، كنتلاقى مع الدراري بزاف في اي مدينة مشيت ليها الاخوان، كنتلاقى مع دراري بادين ال domaine، تفرجوا فيا، تفرجوا في les vidéos ديالي، بداو ال domaine، بداو كيدخلوا فلوس. وفي نفس الوقت كنتلاقى مع دراري كيعرفوني تيتفرجوا فيا، ولكن باقي ما دخلوا والو، باقي ما بداو ما حتى شي حاجة. علاش؟ كيبقاو غير يتفرجوا ما كيطبقوش، كيبقاو غير يتفرجوا الاخوان. رانا عارف شوف راه حنا كنا بحال هكا، كنا حتى حنايا كنا غير كنتفرجوا. صعيبة ديك البديه، البديه هي كلشي الاخوان. please الا كتفرج في الفيديو ولا مضيع وقتك، انت دابا مضيع وقتك وكتفرج فيا وتفرجتي في الفيديو كامل وما بديتيش، شنو هي الطريقة باش غادي تبدا؟ شنو كيفاش غادي تبدا انت لما بديتيش وانت تفرجتي في الفيديو كامل وتفرجتي في les vidéos ديالي القدام وما بديتيش؟ شنو هو الحل باش انك تبدا؟ راه الاخوان ما كاين حتى شي سحر، ما كاين حتى شي حل يخليك تبدا بلا ما دير حتى شي حاجة. راه انت هو اللي غادي تبدا. راه ديك الخطوة الاولى خصك ديرها نتايا، وراه عارفينها صعيبة الخطوة الاولى، راه vraiment صعيبة، راه vrai راه صعيبة، ولكن خصكم الاخوان ديروا ديك الخطوة الاولى ديال انك تبدا تفرج في الحاجة، زعم دخل عليها، دخل ديك الخطوة الاولى. راه انت غادي تقول راه هادشي ما يصدقش ليا، يقدر ما خدامش، oui راه هاد الشك كيجي لاي واحد. راه كتكون قديم في ال domaine ومني كتبغي تسكيلي كتقول لا راه واقيلا بزاف، راه اي واحد كيجي هاد الشك، راه ماشي غير نتايا، ولكن راه خصك تقاوم هذاك الشك وتقاوم نفسك ديال انك راك قادر انك دير شي حاجة. donc الاخوان الله يرحم الوالدين، راه ما كاين حتى شي سر، ما كاين حتى شي قالب. القالب هو انك تبدا، تفرجتي في الحاجة طبق، ما عندكش راس المال ما والو سير تتجمعوا. الا تزير راسك بلاش. خاصكم الاخوان ديروا ديك الخطوة الاولى. انا الاخوان كنبارطاجي معكم كلشي، غادي كنعطيكم les sources، كنعطيكم الطريقة، ولكن راه ضروري تزيد من عندك، ضروري نتايا تزيد من عندك وتفكر خارج الصندوق وتسول وتقلب وهذا. mais la base كنعطيها لك، كنبارطاجيها معاك. انا ما رابح والو من هادشي ديال اليوتيوب وهذا، راه مديزاكتيفي، انا مديزاكتيفي انني نربح من الفيديوهات وهذا، هادشي بغينا عنه. انا بغيتكم الاخوان ديروا شي لعيبة تنقز، بغيت كنتنقص داك الهاجس اللي عندك ديال ولا هادو راه كيعرفوا شي لعبه واعرة، هادو راه كيصنعوا شي حاجة، هادو راه واعرين علينا، راه ما عرفت شنو كيديروا. ماشي نديروا حتى شي حاجة الاخوان، حتى حنا بحالنا بحالكم كنبداو ال domaine شوية بشوية، فاشل هنا فاشل هنا فاشل هنا، test هنا test هنا، حتى كتصدق. donc الاخوان please شوف، تفرجتي، فكر، طبق. واهم حاجة في هادشي كامل هو تطبق، هو تبدا ديك الخطوة الاولى. الخطوة الاولى هي كلشي الاخوان. الا كنتي عندك داك المبدا ولا داك الفكر ديال انك راه شي حاجة درتيها ما تصدق ليك ولا هذا، هادشي ما غاديش يصلح ليك. من الاحسن انك تشوف شي حاجة اخرى. ولكن انت لا مامن بهادشي، وحنا مامنين به، وبزاف ديال الدراري خدامين اونلاين مامنين بهادشي، راه خصكم الاخوان تامنوا به. الا كتفرج انت في هادشي ومعمر راسك به وكتقول هادو الدراري ديال الويب كيضربوا فلوس هادو، donc انت معمر راسك به، donc راه خصك تبداه. الا كان كنبانوا لك غير كنخربقوا وهذوك الدراري ديال الويب راه ما عرفت شنو هو، راه كيدخلوا فلوس من الصابط ولا شي لعبه ولا هكا، صافي انت ما كاين لاش تفرج فيا ولا تفرج في هادشي ديال الويب. من انت الساط الا مامن انه هادشي ديال الويب فيه فلوس، مني تفرج في الحاجة ماشي بالضرورة انا اي domaine، اي domaine كتفرج فيه ولا متبعو ولا باغي تعلمو، طبق. اهم حاجة هي تطبق، هي تيستي. هادشي اللي نقدر نقول لك انا. راه ما راه فهمتي، هاد الهضرة كنعاودها لاي واحد كيتلاقى معايا، حيت الدراري ملي كيتلاقاو معاك اش كيقولوا لك؟ خويا راه حتي سير الله يحفظك، كيفاش كديروا ليها من غير داكشي ديال اليوتيوب، عطينا شي قالب. ما كاين والو الاخوان، راه ما كاين حتى شي لعبه، راه نفس الجواب كنبقى نجاوب ونفس الجواب، ما كاين حتى شي حاجة. test طبق، تيستي طبق، تيستي طبق، حتى كتصدق، حتى كطيح في ال product اللي خدام ليك نتايا. يقدر انا product خدام ليا وما يخدمش ليك انت، يقدر يخدم ليك انت وما يخدمش ليا انا. donc هادشي كامل لاعب على التطبيق. تفرج اخويا، بان لك ال plan، تيستي زطم. ال domaine اللي غادي نهضروا عليه اللي دابا غادي يدير بالباله فهاد الشهرين هادي تقريبا، هو دايرها العام كامل، هو خدام العام كامل، غير ملي كتكون شي تظاهرة بحال هكا، بحال كاس افريقيا، كاس العالم، Champions League، الدوريات وهذا وهذا، كيكونوا فيه المبيعات x 100، يعني مضروبين في عدد كبير. ال domaine اللي غادي نهضروا عليه هو ال IP. الاخوان فيه فلوس، باش نكونوا واضحين، فيه فلوس، خصوصا انه كيولي خدام لك ديما، حيت ال client ديالك كيبقى ديالك، ملي كيسالي ليه الكود ديالو كيرجع عندك كيجدد. Donc ال domaine مني كتاخذ client، عندك 100 client، واحد 50% كيرجعوا لك، يعني بلا ads، ما كتولي خدام لا اشهارات لا والو، دوك ال client كيجيب لك client اخر. Donc هذا ال domaine فيه فلوس وكيبدا خدام عليك ديما. انا نعطيك واحد المثال، تقريبا حنا عندنا مثلا، ماشي عندنا حنا، mais في واحد ال seller ديالنا حنا مثلا عنده في ال data واحد 2001، 2001 تقريبا كيرجع ليه منها واحد 400 واحد حتى 350 واحد. هادو zéro ads، هادو غير سالا ليهم الكود وعاودوا رجعوا، يعني ديما ولا خدام معاهم. والاخرين حتى هما غادي يرجعوا، غير باقي زعما كيكونوا باقي مخربقين، باقي ما بغاوش يديروا التجديد ولا شحال من حاجة. À part انه هاد 2001 كتجيب لك واحد ال minimum 100 واحد، حيت الناس عندها المعارف، اي واحد عنده معارف. ومنين جبتي هاد ال IP، منين جبتي هذا من عند هذا، هاك النمرة ديالو هذا، كتولي client كيجيب لك client، client كيجيب لك client، وهنا كتولي انت مسكيلي في ال business ديالك بلا ما دير حتى شي effort اللي كبير. يعني تقدر تكون حابس ال ads وهذا و les sales كيدخلوا. Donc هذا ال domaine vraiment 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 فيه الفلوس، وحنا خدامين فيه تقريبا هذه 5 سنين هذه، من 2020 تقريبا، من ورا كورونا ولا من كورونا تقريبا ولينا خدامين في هذا ال domaine. Donc تفرج معايا في هذا الفيديو، غادي نشرح لك داكشي ب les détails، منين تجيب ال panel ديالك، كيفاش تخدم، كيفاش تطلق ال ads، كيفاش هادشي كامل في pack واحد ان شاء الله. وان شاء الله غادي يكون الفيديو مفيد جدا للدراري اللي باغيين يبداو هذا ال domaine ولا حتى اللي déjà بادينو. Donc الاخوان تفرجوا في الفيديو، شوفوا داكشي ب les détails ديالو، عطية شوية ديال الوقت. ما عندكش الوقت خلي الفيديو، دير لي save ولا like وخليه من بعد تتفرج فيه. عندك الوقت دابا تفرج في الفيديو كامل، ما تزقلتي شي حاجه. الاخوان، ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على بزاف ديال المحاور اللي غادي يخليكم تفهم ال domaine واخا تكون ما عمرك خدمتي فيه. يعني انت كشخص يلاه باغي يعرف هاد ال domaine ديال ال IPTV، ما غاديش نبقى نقول الكلمة ديال ال IPTV بزاف، غادي نبداو نقولوا كلمة ديال ال IP باش نبدلوها. انت كشخص ما عمرك خدمتي ال IP، اول مرة غادي تعرف شنو هو بعدا ال IP، وهذا هذا الفيديو يقدر ينفعك، ماشي يقدر ينفعك، غادي ينفعك ان شاء الله. Donc غادي نشرح داكشي ب les détails بحال ما عمرك عرفتي هذا ال domaine ولا اول مرة كتسمع به. Donc في المحاور ديال الفيديو ان شاء الله، في المحور الاول غادي نهضروا على شرح domaine ال IP وكيفية استخدام لوحات الاكواد، يعني دوك الكودات كيفاش غادي نخدموا بهم. غادي نهضروا بعدا على طريقه الحصول على لوحة ال IP من اجل بدء العمل، طريقه الشراء بطريقة اوتوماتيكيه او عن طريق الواتساب بشكل مباشر، يعني يدويا. في المحور الثالث غنهضروا على طريقه الترويج واطلاق حملات اعلانية على منصات التواصل الاجتماعي والارشفه اللي هي ال SEO، منصات التواصل الاجتماعي اللي هي فيسبوك، تيك توك، سناب شات، بحال هادشي. وفي المحور الاخير غادي نهضروا على طريقه عمل اشهار مجاني وجلب ال trafic وتحقيق مبيعات بدون اعلانات. يعني كاين بزاف ديال les méthodes اللي نقدروا نخدموا بهم الا ما عندكش فلوس ال ads وما باغيش تطلق ال ads. Donc هادشي كامل غادي نهضروا عليه في هذا الفيديو. ولكن اول حاجة غادي نهضروا عليها دابا هي شنو هو بعدا هاد ال IP، شنو هو ال IP، حيت كاين الانسان كيسمع ولا الدراري كيسمعوا ال IPTV كيقولوا شنو هو بعدا هاد ال domaine، انا ما عرفتوش شنو هو، شنو غادي نبيع انا بعدا، انا خصني نعرف داكشي اللي غادي نبيع. Donc اول حاجة غادي نديرو هي غادي نعطو واحد التعريف اللي شنو هو ال IP، شنو هو وعلاش اي خصنا نخدمو فيه، وعلاش اي خصنا نخدمو فيه في هاد الوقيته بالضبط. الاخوان، كاس افريقيا ما بقات ليه والو، بقات ليه شهر، يعني عندك شهر اللي بقات دابا وشهر اللي غادي يكون فيها منظم فيها الكاس، يعني شهرين عندك اللي تقدر تدخل فيها فلوس. حيت كاس افريقيا فين منظم؟ منظم في المغرب، يعني المغاربة غادي يستافدوا، يعني السياحة غادي تستافد، موالين السياحة يستافدوا، موالين التجارة يستافدوا، موالين الصناعة التقليدية يستافدوا، موالين لوطيلات يستافدوا، موالين les appartements غادي يستافدوا، هادو كاملين غادي يستافدوا. يعني كاس افريقيا واحد الحلوة كلشي ياكل منها. بقيتي نتايا وبقينا حنايا، حنا الناس ديال الاونلاين، حتى حنا خصنا غادي نستافدوا. كيفاش غادي نستافدوا في هذا المجال؟ وعلاش انا بالضبط شرحته في هذه الوقيته هذه؟ حيت حنا خصنا كاملين نستافدوا. تنظم عندنا كاس افريقيا في البلاد، خصنا نستافدوا من كاس افريقيا في البلاد باي طريقه. اللي نستافدوا بها حنايا هو عن طريق بيع حسابات ال IPTV اللي غادي نسموها دابا حنا ال IP، ما نبقاوش نذكروا هذه السمية، هو بيع حسابات ال IP. كاين اللي بزاف منكم ما عارفش شنو هو اصلا ال IP، شنو هو هذا الشيء، كيفاش كيبيعوه، شنو هو بعدا التعريف ديالو. هذا الشيء كامل غادي نشرحه في الفيديو. Donc حنايا المهم من هذا الشيء كامل. هو اننا ناكلو حتى حنا من هذه الكعكه، من هذه الحلوة اللي ياكلوا منا كاملين المغاربة في جميع الدومينات. حنا ما عندنا des appartements، ما عندنا اوطيلات، ما عندنا التجاره، ما عندنا السياحه، ما عندنا والو، حنا ال online. Donc حتى حنايا غادي نستافدوا من هاد كاس افريقيا 2025، المغاربة كاملين يستافدوا، خصك انت تستافد بطريقتك واللي هي ال online. Donc حنا كلشي غادي نستافدوا من هاد كاس افريقيا اللي تنظم في المغرب، ماشي بالضرورة تكون عندنا شي business اللي offline باش نستافدوا. Donc حنا بنستافدوا ب les business ديال ال online، donc حتى حنا غادي نستافدوا. Donc تفرج في الفيديو غنشرح كلشي ب les détails. غادي نهضروا، انا قديت لكم واحد الخطاطه ولا واحد المبيان باش نفهموا ببساطة شنو هو هذا ال domaine، وشنو غادي نربحوا منه، وشنو غادي نستافدوا منه، وكيفاش غادي نخدموه، وشنو غادي نحتاجو. كتعريف الناس اللي ما عمرهم عرفوا شنو هو ال IPTV، ما عرفوش، ما عارفينوش، واول مرة دابا غادي يدخلوا يكتشفوه، وتا هما من حقهم يستافدوا، حيت حتى حنايا ما كناش عارفينو، كنا كنسمعوا ال IP ما كنتش عارف اش كيعني. دابا وليت كنعرفو، وليت كنخدم فيه وكنحقق فيه مبالغ كبيرة. مجال ال IPTV هو واحد النوع ديال التجارة الرقمية، فيه الناس كيشريو سيرفورات ديال ال IP ولا اكواد ديال ال IP، كودات من الشركات الاصلية. كاينين des serveurs كيبيعوا هاد les codes وكيبيعوها للزبائن او للناس اخرين resellers. اما تقدر تبيعو، تبقى تبيع كود لهذا وهذا، اي واحد باغي يتفرج عنده تلفازه كتبيع ليه كود، ولا كيجوك ناس باغيين حتى هما يولوا يبيعوا، انت كتبيع ليهم دوك الاكواد ولا الكريديت، كتبيعوا ليهم جملة وكيجنوا حتى هما منهم ارباح. بمعنى اخر، خدمة ال IPTV هي بيع اشتراك القنوات. باش تعرفوا دوك ال IP هما كنبيعوا حنا القنوات. شنو هما دوك القنوات؟ هما القنوات ديال العالم كامل، سواء العادية سواء المشفرة. وهاد ال IP كيكون فيه كلشي، فيه قنوات، فيه الافلام، المسلسلات، كلشي. يعني اي واحد بعتي ليه يقدر يتفرج في القنوات ديال العالم كامل، beIN Sports، كلشي القنوات. فهمتي؟ داكشي علاش هو مطلوب. والناس دابا ما بقاش كتخدم بالبارابورات، كلشي ولا عنده ال connexion، كلشي ولا كيخدم بال IP. يعني غادي وكيتزادوا les clients ديالو، كل ما كيتقدم الوقت كل ما كيتزادوا les clients ديالو، حيت الناس ما بقاش كتخدم التباصل بالبارابورات وداكشي، ماشي داك الهيت. واش فهمتوا؟ Donc ال IPTV هو كتبيع قنوات اللي كيتفرجوا فيهم الناس والافلام والمسلسلات، كلشي في اشتراك واحد، اما كيكون شهري ولا سنوي، ولا كتبيع شهر، ولا شوف اللي بغى ال client ديالك. ال client ديالك بغى شهر، بغى شهرين، بغى 3 شهور، بغى 6 شهور، بغى عام، كتبيعوا ليه. هادشي كامل انا نشرحه لكم من كيفاش تجيبو وكيفاش دير ليه وكلشي. Donc هذا هو التعريف اللي حاط ديال ال IPTV، ماشي شي حاجة اللي معقدة ولا صعيبة. يعني ك service او خدمة هو باين. طريقه الربح غنشوفوا دابا الطريقة ديال الربح ديالو كيفاش دايرة، كيفاش الناس كيربحوا من ال IP. اما بال reselling، اعاده البيع، يعني كتشري انت اشتراك بالجملة وكتبيعوا للناس ولا الزبناء ديالك بثمن زايد عليه. مثلا تشري كود ب 10 دولار اللي هي 100 درهم وتبيعه ب 300 درهم، ولا كتبيع ال credit ال panels، يعني تنتا كتبيع للناس اللي باغيين حتى هما يبقاو يبيعوا للناس، يعني حتى هما بغاو يكونوا جماله. Donc انت كتولي انت كتفورنيهم انت جمال، حيت انت عندك ال source منين كتشري هاد ال credit ولا هاد les codes. يعني انت تقدر تبيع للناس panels، هاد ال panels هما اللي كتخرج منهم دوك les codes. غتقول لي كيفاش هادشي معقد، اش هاد ال panels، اش هاد ال credit؟ غير تفرج في الفيديو غادي يبان لك هادشي دابا معقد، ولكن ملي غادي تفرج في الفيديو غيبان لك داكشي easy وساهل. يعني الناس اللي عندهم panel كتعاود تبيع لهم، هادشي اللي كاين. شنو غادي تحتاج؟ Donc عرفنا دابا التعريف، طريقه الربح، شنو غادي نحتاج، شنو خاص الواحد باش يدخل لهاد المجال. ها نتوما هنا غادي خصك لوحة panel اللي تخرج منها الاكواد باش تبيع الناس. نتايا ال IPTV يقول لك بغيت ديال عام، بغيت ديال 6 شهور، بغيت ديال عامين، خصك تقادو ليه. فين تقادو؟ خص تكون عندك déjà panel لوحة. منين تشريها؟ هادشي كامل غادي نوريه لكم انا في الفيديو، غير دابا كنحطوا النقاط على الحروف، نعرفوا شنو نحتاجو كيفاش نخدمو وهادشي كامل. Mais داكشي غنديطاييه انا معكم في الفيديو. اي خصك لوحة باش تخرج منها الاكواد، وهادي خصك طرق الدفع. شنو هما طرق الدفع؟ هما كيفاش يخلصوك الناس. اي خصك مثلا الابناك، خص يكون عندك الابناك، السياس، التجاري، المهم البنكه ضروري تكون عندك في المغرب، يكون عندك Cash Plus. Cash Plus تقدر دابا تحل فيها بنكه، يكون عندك PayPal و Wise. هادو الا بغيتي تخدم على برا، الا انت كمبتدئ وهذا تقدر تخدم غير في المغرب. mais الا بغيتي تخدم برا المغرب، فرنسا، امريكان، اوروبا، كندا، شمال افريقيا، ال Middle East، الشرق الاوسط، اي خصك يكون عندك PayPal و Wise وابناك اخرين. شنو خصك عاوتاني؟ خصك التسويق. التسويق هو باش نجيبو ال client، تسويق جيد هو باش نجيبو ال client. يعني خصك تكون كتطلق ال ads ولا الاشهارات في التيك توك، في الفيسبوك، في الواتساب، في بزاف ديال المنصات ديال ال ads. ولا تقدر تخدم بال trafic اللي مجاني، يعني ماشي ضروري تطلق ال ads، mais من الاحسن تطلق ال ads. mais الا ما عندكش كاين des méthodes اللي كتقدر تجيب فيهم ال client بطريقة مجانيه، يعني trafic مجاني. وشنو يخصك عاوتاني؟ هو الدعم، انك تكون عندك ال support ديالك انت كشخص يلاه بادي وهذا، دير انت هادشي كامل بوحدك. من بعد مني كتطور ال business ديالك وهذا، عاد ديك الساعة تقدر انك تهايري team اللي يخدموا معاك، دراري شادين ال support، دراري شادين لك ال ads، دراري كيصيفطوا les codes وهادشي. اما انت في الاول هادشي كامل ديروها بوحدك. يعني ال support هو انت، يعني تدعم الناس اللي شرا من عندك، عنده شي مشكل، خاصو شي حاجة، كتطريطي معاه، يعني واخا تبيع ليه كتبقى معاه en contact. وغادي خصك اهم حاجة في هادشي كامل اللي هي الصبر والخدمة والاستمراريه، ما تحبسش. يعني كتبدا خدام كترياردي، ما خصكش تحبس. هذا ال domaine ولا اي domaine ما كيبغيش انك تحبس، كيبغي الاستمراريه، حيت ماشي اي domaine من الاول غادي يعطيك، كيبغي شوية ديال الخدمة. donc هادشي مفاهمين عليه. غادي مثلا درت واحد l'exemple ديال الارباح ديالك في اللي تقدر تدخلهم في ال IP في الشهر تقريبا. شوف، اذا بعتي مثلا كود في الشهر وانت كتشري كود ب $8 وكتبيعو اقل حاجة ب $30، القيمة الاجمالية للبيع انت بعتي 100، غنديرو 100 x 30 هي $3000، هي 3 المليون، يعني دخلتي 3 المليون. التكلفة الاجمالية يعني تحيد منا بشحال شريتي انت دوك les codes، غدير 8 x 1000 عطات 800، عطات غدير 3000، غدير 3000 ناقص ديك 800 باش تعرف شحال بقى لك ديال الارباح، الربح الصافي ماشي ال chiffre d'affaires. غتبقى لك $2200، يعني 2,040,000 ريال، 22,000 درهم تبقى لك في الشهر الا كتبيع غير 100 كود. راه تقدر تبيع كثار. دابا انت كتبان لك 100 كود اللي صعيبة، mais راه اللي هو رقم بسيط جدا جدا، ساهل ساهل، كيبغيها شوية ديال الخدمة. يعني في الشهر واحد كتربح 2,040,000 ريال، $2200 صافية غير من 100 كود. غتكون وضحات لك الصورة. يعني الا كنتي انت كتطمح انك تدخل واحد 2,5 مليون ولا 2,040,000 ولا 2,022,000 درهم بالدرهم، اي خصك تبيع 100 كود على الاقل في الشهر. وهاد 100 كود راه ماشي شي حاجة اللي كبيرة، الناس راه كتلعب في 2000، 3000، 4000 كود في الشهر وكتخرج easy، خصوصا الا كنتي كتبيع les panels وكتبيع بالجملة وهذا. وهذا الشيء راه ماشي اللي شي حاجة مستحيلة. si كتبان لك دابا بلي راه صعيبة، ولكن راه ماشي شي حاجة اللي مستحيلة. باش نكونوا واضحين، ماشي شي حاجة اللي صعيبة، كتبغي شوية ديال الخدمة ومع الوقت غادي يبانوا لك هاد الارقام عاديين، ما غاديش يبقى يبانوا لك كبار. donc الاخوان، الا ما كنتيش عارف ال domaine وما عمرك عرفتيه، ها انت راه شرحت لك هادشي ب les détails ديالو. هذا تعريف بسيط شنو هو هذا ال domaine وكيفاش نربحو منه، شنو خصنا باش نبداو فيه. donc دابا غادي ندوزو التطبيق، ندوزو نشوفو كيفاش ناخدو هاد les panels، كيفاش نديرو ليهم، كيفاش نخدمو بيهم، كيفاش نقادو للناس les codes، هادشي كامل دابا غادي نبداو. donc غادي ندوزو، شرحنا دابا ال domaine، donc حيدنا علينا هذا المحور الاول ديال شرح ال domaine. donc ندوزو للجزء الثاني من المحور الاول اللي هو كيفاش نخدمو بهاد les panels، كيفاش غادي نخدمو بيهم، كيفاش كيقادو بيهم les codes، وهادشي كامل غنشرحوه دابا. donc الاخوان، هادي الشكل ديال ال panel، هادي واحد ال panel من les panels اللي عندنا بزاف ديال les panels، mais غندير لكم انا exemple بهاد les panels. هاد les panels غنشرح لكم كيفاش، باش غير نعطيكم فكرة كيفاش كتقاد ال code لل client ديالك، وباش تعرف بان الطريقة سهلة بزاف. Vraiment ساهله، ما فيها حتى شي تعقيد ولا شي مشكل اللي يخليك ما تخدمش ال domaine. الاخوان، انا غادي نشرح ال panel غير بطريقة خفيفه، حيت انت مني غادي نعطيكم ال source، مني غادي تاخذ ال panel ديالك غادي يعطوك des vidéos كيشرحوا لك ال panel بالتفصيل. يعني اي حاجة في ال panel يشرحوها لك، يعطوك فيديو معاها يشرح لك كلشي. انا في الفيديو هنا غير بغيت نبين انه راه ال domaine ما صعيبش، راه easy باش تقاد ال panel، زعما باش تكون عندك panel وتقاد منها les codes لل client ديالك. Donc انا ولا ال team ديالي غالبا في ال panel كاملة اش كنحتاجو؟ انا هذه هي ال panel، كيف قلت لكم هذه واحد ال panel من بزاف ديال les panels اللي عندنا. كندخلوا الفوق من هنا لل setting، كتدخل line، كدير create line. اشوف، انا غالبا كنخدم بال laptop، بال PC، mais كيف قلت لكم راه هادشي تقدر تخدمو بال PC ديالك، باللابتوب ديالك وبالتليفون ديالك. Mais مزيان الواحد يخدم بال PC وهذا، وكيكون كيكتشف بزاف ديال الحوايج وكتكون الخدمة ساهله. كدير create line، ها هي هنايا. هذا هو الكود اللي غادي تكريي وغادي تعطيه لل client ديالك اللي غادي يدخلو في l'application ديال ال IP في التلفازه ديالو ولا في التليفون ديالو ولا في الطابليت ديالو. ولا باش تكونوا عارفين راه ال IP كيخدم جميع البلايص، جميع les devices. هنايا كيطلع ال username، هنا ال password، هنا كتحط النمرة ديالو ديال الواتساب ولا اي contact ديالو باش لا سالا ليه ولا هذا تكونتاكتيه باش يعاود يشري من عندك. Donc كتجمع ال data ديالك، وهنايا في ال packaging كتختار شنو تعطيه. واش بغيتي تعطيه غير test ديال 4 السوايع، يعني تيستي الا عجبو عادي يشري. بغيتي تعطيه test ديال 24 ساعه، ها هي. بغيتي هنا ملي كتبدا المعقول، بغيتي تقاد ليه شهر، ها هو. بغيتي تقاد ليه 3 شهور، ها هو. بغيتي تقاد ليه 6 شهور، ها هو. بغيتي تقاد ليه عام، ها هو. Donc نتايا شنو باغي ال client ديالك؟ الا بغى عام كتقاد ليه عام، بغى 3 شهور كتقاد ليه 3 شهور. غير هو خصك تعرف انه كل حاجة كيقطعوا لك منها الكريديت ديالها كود. يعني مثلا انت عندك panel فيها 10 ديال les codes، 10 ديال الكريديت، يعني تخرج لك 10 ديال عام، حيت عام كيقطعوا لك فيه واحد كريديت، ها هي قدامه. 6 شهور كيقطعوا لك نص كريديت، 0.5، ها هي قدامه. Donc هادشي باش تبقى خدام غتشوف ال client ديالك شنو بغا. مثلا انا ندير test ديال 4 السوايع. هنايا في ال bouquet ديال ال movie وديال les séries وديال ال live كتطلع احسن في ال PC، كتطلع لك باينه. Mais نتايا ما حد كتخدم غير بالتليفون، غادي تقاد شي template اللي تبقى تعطيها للناس كاملين. غتمشي لهنا لل template ودير create، وغادي يعطوك شنو بغيتي يكون في هاد ال template، القنوات اللي بغيتي. حنا دابا ما غاديش نقادو حتى شي template، هادشي غادي تكتشفوه في الفيديو اللي غادي يعطيوه ليكم مني تاخذوا ال panel. مني كتاخذ ال panel راه يعطوك معاه فيديو كيشرح لك ال panel ب les détails ديالها. Donc هنايا غادي نختارو test. في ال template ديال ال channels حنا غادي نختارو، déjà عندنا template اللي غادي تختار لينا ال channels اللي مهمة وداكشي. Sinon راه كتسيليكسيوني هادي اللي لتحت هنايا كيتختار كلشي. يعني نتايا ما حدك يلاه بادي تسيليكسيوني ليه كلشي، وهنا تسيليكسيوني كلشي، وهنا تسيليكسيوني كلشي. يعني سيليكسيوني هنا في ديال les séries وال movie والقنوات. يعني هاد خونا هذا نعطوه IPTV فيه كلشي، فيه جميع les chaînes وفيه جميع les séries وجميع les movies. نديرو OK، voilà. Donc هذا هو ال IP اللي قادينا. Donc هذا هو الكود اللي كنعطو لل client اللي كيدخلو في l'application ديال ال IP وكيتفرج. وانتيا بعتي اول sale ديالك، انت فكيتي ال sale ديالك، يعني تخلصتي وعطيتي لل client ال code ديالو، هو يدخلو في l'application. حتى هادشي ديال كيفاش يدخلوا في l'application، كيفاش يخدموا، هذا حتى هو مشروح. يعني ملي تاخذ ال panel يعطوك معاه les vidéos ديالها. Donc هادشي اللي كاين. يعني القضية ديال باش كتقاد ال code ال client ديالك طريقه سهلة جدا، ما فيها حتى شي حاجه، ومازال غادي تشوفوا les détails ديالها كيف قلت لكم في الفيديوهات اللي غادي يعطوكم مني غادي تشري ال panel. Donc هذا هو ال code، ال username، password، وهذاك ال DNS. هذاك ال DNS كيدخل في l'application، كيف قلت لكم راه كيخدم في جميع البلايص، يعني التليفون، TV، اي بلاصه. وحنا غادي نديرو هاد ال test اللي قادينا دابا، غادي نجربو نخدموه واش خدام ولا لا. كيخدم هو في بزاف ديال les applications ديال ال IP، donc حنا ناخذ شي application ديال ال IP باش ندخلو فيها هاد الكود باش نشوفوه واش خدام ولا لا. donc انا غادي ندخل l'application اللي كنخدم بها، نديرو Xtream Code، نسموها test. في ال username نديرو ال user اللي عطاونا. voilà الاخوان، donc حنايا شفنا كيفاش كيتقاد هادشي، وشفنا كيفاش هادشي باللي راه basique وساهل بزاف وما فيهش شي تعقيد ولا شي حاجه. donc الطريقة راه ساهله سهلة جدا، ومازال مني غادي تاخذ ال panel غادي يوروك الطريقة و les détails كثار من هادشي اللي شرحت انا، حيت ملي كتاخذ ال panel كيعطوك معاه بزاف ديال اللعيبات وبزاف ديال المفاجات اللي غادي تشوفوهم في الفيديو. واحد المحور حنايا ما غاديش نحتاجوه، حيت يعطوك فيه des cours اللي vraiment طالعين بزاف. يعني مني غادي تاخذ ال panel يعطوك معاها اي حاجة تحتاج باش تبدا الخدمه، يعني جميع الحوايج اللي يطيحوا في بالك غتحتاجهم. مني غادي تكون عندك panel، غتقول بزاف ديال الحوايج يطيحوا في بالك، كيفاش غادي نبيع، كيفاش نطلق ال ads، كيفاش ندير لهادي، كيفاش ندير الدعم، كيفاش ندير ال support. هادشي كامل غادي يعطوه لك. غير تفرج في الفيديو وغادي تفهم هادشي كامل، وبدقه دقه غادي نبداو ندخلو في ال domaine ونكتشفوا فيه بزاف ديال الحوايج. donc دابا شنو المحور الثاني؟ غادي نهضروا على طريقه الحصول ولا شراء لوحة ال IP من اجل بدء العمل. كاينين جوج ديال الطرق: اما تشري عن طريق الموقع، طريقه اوتوماتيكيه واللي هي مزيانه، ولا تشري عن طريق الواتساب بشكل مباشر، يعني طريقه يدويه، تهضر معاهم في الواتساب وتفيرسي ليهم ويصيفطوا لك ال panel ديالك. ولا ال panel راه مع بزاف الحوايج، خصكم تفرجوا في الفيديو باش تفهموا شنو كنقول. راه كاين واحد ال pack اللي ما يمكنش، pack كتاخذو فابور، يعني كتخلص ال panel وكتاخذ معاه ال pack فابور. يعني غنهضروا على الطريقة الاولى اللي هي الطريقة الاساسية زعما، اللي هي الشراء من الموقع، طريقه اوتوماتيكيه. والطريقة الاولى كيف قلنا غادي نشريو بالموقع، نشريو عن طريق الموقع، يعني غادي نشريو من plateforme. الموقع اللي غادي نخدمو به هو موقع gozebra.com، كيف كتشوفوا gozebra.com، اللي هو واحد الموقع ديال الخدمات ديال ال digital، يعني كيبيع les services digital، سوا les services ديال ال social media، يعني ال followers ديال انستغرام، تيك توك، سناب شات، ال views، الكومونتيرات، تحقيق الشروط ديال يوتيوب، هادشي كامل. هذا عاوتاني domaine اخر ما غاديش نهضروا عليه دابا. هادشي كامل كيتباع في هاد ال plateforme، وهاد ال plateforme كتبيع حتى الخدمات ديال ال digital، يعني les services digital بحال حسابات ديال ChatGPT. المهم داك العالم كامل عاوتاني domaine هذاك بوحدو. حنا عندنا الغرض هو غير ب les panels ديال IPTV. وعلاش غادي نشروهم من gozebra.com وما نشروش من بلاصة اخرى؟ اولا حيت الموقع trusted وثقه، وعندهم الدعم ديالهم اللي كيبقى معاك ديما، زايد انه كيعطوك واحد ال pack اللي مجاني. مني كتاخذ ال panel كيعطوك معاه واحد ال pack، يعني اي حاجة كتحتاجها في ال domaine ديال ال IP غادي يعطوها لك مع ال panel. يعني منين انت جاي غير تشري panel باش تبدا ال domaine، هما يعطوك حوايج اخرين، des cours اخرين private اللي غادي تاخذهم غير نتايا. donc اول حاجة غادي دير هي تدخل ال site ديال gozebra.com. الاخوان اللي غادي يتفرج في هذا الفيديو من بعد وجا ودخل وما لقاش هادشي اللي كنقول، يعني ما لقاش les panels ولا les services digital، ما لقاهمش في ال site، يدخل غير الواتساب. هاي l'icône ديال الواتساب، داكشي اللي ما يلقاش في ال site يلقاه في الواتساب. donc سوا لقيتيه في ال site، سوا في الواتساب، راه كلشي بحال بحال. donc انا كنهضر على les services digital، هادشي ديال ال IPTV وهذا العالم كامل، ماشي les services ديال الخدمات ديال ال social media، هادو كتلقاهم في ال site. وحتى دابا راه كلشي كاين في ال site، غير كنقول مستقبلا الا ما لقيتيهمش في ال site راه تلقاهم في الواتساب. donc الاخوان اول حاجة غادي نديرو هي نكريو واحد الحساب، نكريو حساب في هذا ال plateforme باش هذاك الحساب ديالنا نبقاو نشرو به داكشي اللي بغينا وكنلقاو فيه كلشي، زعما la trace وكلشي غادي نلقاه في الحساب ديالي. donc اول حاجة هي نديرو انشاء حساب. حنا بلا ما تورك على هذا انشاء حساب، دير غير sign up with Google، ندخلو نيشان للتسجيل باستخدام جوجل، يعني ندخل بالجيميل ديالك بلا ما تكتب السمية ديالك وداك العالم كامل، غتورك غير على تسجيل الدخول باستخدام جوجل. كتختار الجيميل ديالك الاخوان. وكتورك OK الاخوان، وكيطلع لك بحال هكا ال site. هو منين غادي ناخذوا اي حاجة بغينا في ال digital. ولكن قبل ما نشرح لكم ال panel وكيفاش ناخذوه وهذا، راه كاين واحد العرض اللي مهتم ما يزقلوش، خصوصا الناس اللي كيخدموا ب Canva، l'IP، تيك توك بيتا. راكم عارفين تيك توك بيتا كتقدر تدخل منه فلوس وهذا. donc كيطلع لك واحد الرسالة الفوق، لديك واحد من طلبات الدعم غير مقروءه، تورك على اقرا الان، غادي يطلع لك واحد الاعلان، ها هو: اشحن حسابك واحصل مجانا على IP و Canva و compte ديال تيك توك beta account. يعني تاخذ Canva مدى الحياة وحساب في ال IP الا بغيتي تفرج به وهذا، وتيك توك beta account فابور. هادشي هذا خدو فابور، ولكن خصك تدخل ticket غادي تقراو شنو مكتوب. اهلا وسهلا بك في موقع جوزيبرا، نقدم لك هذا العرض، غياخذوا غير الناس الجداد، يعني الناس اللي يلاه يتقيدوا. نقدم لك هذا العرض لانك عضو جديد معنا بالموقع. اذا شحنت حسابك ب $100 فما فوق سوف تستفيد من رصيدك، يعني غادي توصلك $100 في الحساب ديالك، وطلع لك $100 زائد كل هاد التطبيقات مجانا. شنو هما التطبيقات؟ كيف قلت لكم، حساب ديال Canva Pro مدى الحياه، يعني غتعطيهم الايميل ديالك، راه كاتبين لك، يعني ملي تشحن الحساب ديالك انت ب $100 غتجي لهاد ال ticket وغادي تصيفط لهم الايميل، وهما راه غادي يشوفوا بلي راك شحنتي حسابك وغادي يصيفطوا لك هادشي كامل. غيصيفطوا لك حساب ديال Canva ها هو مدى الحياه، ويصيفطوا لك حساب ديال IP Premium فيه جميع القنوات المشفرة والمفتوحه والمسلسلات وكل شيء، ما كيقطع ما حتى شي حاجه، وحساب ديال تيك توك beta account. انتم عارفين الدراري تيك توك بيتا الا بديتي كتنشر فيه الفيديوهات وهذا وكملتي دوك الشروط راه كتولي تربح الفلوس على الفيديوهات. كل ما عليك، كل ما كاتبين لك هنايا، كل ما عليك هو شحن حسابك وارسال بريدك الالكتروني في هذه التذكرة من اجل ارسال كافة الحسابات هنا في هذه التذكرة. طريقه الشحن الاخوان غادي نشرحها لكم في الفيديو، راه سهلة، الا ما عليك الضغط الى ايقونة اضافه الرصيد واختار الوسيلة المناسبة لك وشحن حسابك. اذا واجهت اي مشكلة في شحن رصيدك تواصل مع قسم المدفوعات على الواتساب، راه عندهم الواتساب ديالهم وكل شيء هو لتحت، هما غادي يعاونوك في كل شيء. donc الاخوان علاش انا قلت لكم هذا الاعلان مهم؟ حيت حنايا غادي نشرو panel من هذا ال site، OK غادي نشوفوا الثمن ديال ال panel وغادي نعرفوا باللي انه لا زدنا واحد الثمن شوية غادي ناخذوا هادشي كامل فابور. donc حنا اللي مهم عندنا هو نشريو panel من ال site. انا دابا غادي نشرح لكم، غندخل بال compte الاخر ديالي وغادي نشرح لكم كيفاش ناخذوا ال panel وكيفاش ال panel هنايا وشنو كان وهادشي كامل اللي غادي ناخذو مع ال panel. شنو هو ال pack اللي مجاني غادي ناخذو كامل؟ حنا عندنا الغرض بال panel. ملي كتدخل ال site اول حاجة كتطلع لك هي عرض حصري وخيالي بمناسبة كاس افريقيا 2025 المغرب، اربح من بيع حسابات ال IPTV مع جوزيبرا. OK انتم نشوفوا كاينه panel IP خاصة بالموزعين فيها 5 ديال les codes، يعني 5 ال crédit. مني كتشري ال panel كيعطوك معاه حساب Canva Premium وكيعطوك معاها جميع الكورسات ديال ال Ads وال SEO لاحتراف المجال، زائد كيعطوك نمره ديال الواتساب اللي كتكون دعم خاص بك نتايا، يعني الدعم ديالك اي مشكل طرا لك اي حاجة هما كيحلوه لك. بشحال دايرة؟ ب $55، يعني ب 550 درهم. فيها 5 ديال les codes، 5 crédit بحال ال panel اللي شفنا قبيلة اللي شرحت لكم، ومعاها هادشي كامل. غنشوفوا شنو معاها. ها نتوما لا قريت ديما، شوف ديما les services، ديما ال service الاخوان بقى قرا ال description ديالو، الوصف ديالو. في ال description شنو كاتبين؟ عرض حصري وخيالي ديال كاس افريقيا 2025. مني كتشري انت ال panel، ها انت عند شرائك لل panel سوف نقوم بارسال لك ال panel الخاصة بك، كيصيفطوا لك ال panel ديالك زائد فيديو حصري وشامل لكيفية استخدام ال panel وكيفية تفعيل ال IP للزبناء. كيف شرحت لكم انا في البداية ديال الفيديو، راه هو هادشي اللي غادي يعطوكم، غير هما غادي يعطوكم des vidéos اللي مديطايين بزاف، داكشي مشروح مزيان. زائد كيعطوك حساب Canva، هانتوما حساب Canva Pro 3 سنوات مع بريدك الالكتروني الخاص، يعني كي اكتيفيو ليك في الايميل ديالك. شنو كيعطوك ثاني؟ كيعطوك رقم واتساب دعم فني حصري 24 ساعة على 24 ساعة، يساعدك ويحل معك اي مشكل تواجهه. يعني اي مشكلة كطرا لك مع ال client ديالك وهذا، هما كيتكلفوا لك، هما ال support ديالك. يعني انت. كتولي اي حاجة طرات ليك، يعني انت كتولي اي حاجة طرات ليك هما تيحلوها ليك. شنو كيعطوك ثاني؟ كيعطوك دوره حصرية وشامله لاحتراف فيسبوك ادز. داكشي علاش قلت لكم الاخوان داك المحور الثالث ما غاديش نحتاجوه، حيت مني كتاخذ ال panel كيعطوك سيدي دوره حصرية وشامله ديال الفيسبوك ادز، من خلالها يمكنك بدء مشروعك واطلاق حملات اعلانية تمكنك من بيع المنتجات الرقمية. voilà. واش كيعطوك ثاني؟ كيعطوك ثاني دوره حصرية وشامله لاحتراف تيك توك ادز، يعني à part الفيسبوك كيعطوك عاوتاني دوره ديال تيك توك ادز، من خلالها يمكنك بدء مشروعك واطلاق حملات اعلانية تمكنك من بيع المنتوجات الرقمية. واش كيعطوك ثاني؟ كيعطوك دوره حصرية لاحتراف التصميم على موقع كانفا، يمكنك من تصميم تصميمات جذابة لاعلاناتك ورفع مبيعاتك بشكل كبير. يعني كيعطوك اسيدي compte ديال كانفا premium وكيعطوك معاه دوره كيفاش تصمم تصاميم احترافية في كانفا، يعني دوره كتوريك كيفاش تصمم باش تطلق ال ads ديالك بشي تصميمات اللي واعرين. واش كيعطوك ثاني واهم حاجة هو course حصري وشامل لاحتراف ال SEO الذي سوف يمكنك من ارشفه موقعك او متجرك في جوجل ويخليك تجلب مبيعات بدون اشهار مجانا من خلال ال free traffic. هذا احسن مجال صراحة ممكن تحترفه. donc الاخوان مني كتاخذ ال panel كيعطوك معاه هادشي كامل، ما بقيناش لاعبين دابا حنا غير على panel، غناخذوا غير ال panel، ولينا لاعبين على هاد ال pack اللي ساوي ثمن كبير تاخذو انت فابور. يعني تاخذ panel الاخوان وتجي تاخذ مع هاد les courses كاملين اللي يخلوك تحترف ال domaine. يعني ال panel الاولى فيها 5 ديال les codes ب 550، ولكن الا خديتي panel فيها 10 les codes تطلع لك غير ب $90. normalement بحال خصها تطلع ب $110. يعني انت الا خديتي panel ديال 10 les codes غتاخدها غير ب $90 اللي هي 900 درهم، رابح واحد 150 درهم، واحد 200 درهم. يعني déjà نتايا رابح 200 درهم. مني تاخد ديال 10 طلع لك غير ب 900، ولا خديتي ديال 5 طلع لك ب 550. يعني الا بغيتي تاخد ديال 5 اخرى عاوتاني طلع لك عاوتاني حتى هي ب 550. donc من الاحسن تاخد ال panel ديال 10 ديال les codes طلع لك غير ب 900 درهم ومعاها هادشي كامل. راه الاخوان راه خصك تستغل الفرص. هذا راه غير عرض ديال كاس افريقيا، normalement ما غاديش يكون ديما هذا العرض. هذا العرض يبدا دابا خدامين عليه غير كاس افريقيا، حيت ال IPTV خارج بزاف، يعني عندهم المبيعات طالعه في ال IP، يعني المبيعات طالعه. donc داكشي علاش هما مطيحين الثمن، مخلين 10 ديال les codes غير ب $90 اللي هي 900 درهم. sinon بغيتي تاخذ غير 5 خذ 5، طلع لك غير 550. المهم هو انك تاخذ ال panel ديالك باش تبدا ال domaine، حيت ملي تاخذ ال panel ديالك، ال panel فيها ال test، يعني تقدر تعطي لل client test، يعني تقدر تبيع. ماشي بحال انت مازال ما خديتي لا panel لا والو كتقلب على ال client. ال client يقول لك بغيت واحد ال test، بغيت نتيستي، انت ما عندكش panel، ما عندكش كيفاش دير. donc خصك اول حاجة تاخذ هي تاخذ ال panel ديالك، تاخذ ال panel ديالك تشريها، باش ديك الساعة الا قال لك ال client بغيت test كتدخل لل panel ديالك كتقاد ليه test. راه وريتكم كيفاش كتقادو ال test، وغادي يعطوك هما فيديوهات اللي مختصره بزاف ومديطايه وفيهم داكشي ب les détails، كيفاش تقاد البنادم ال test، كيفاش تقاد ال template، كيفاش تقاد داك العالم كامل. donc الاخوان اهم حاجة في هادشي كامل هو تكون عندك ال panel. علاش خص تكون عندك ال panel؟ حيت هي اللي غادي تخلي ال client يشري من عندك. علاش؟ حيت هي اللي غادي تخليك تعطيه ال test او الفترة التجريبية اللي غادي يجرب بها وغادي يشوف القنوات ويعجبو داكشي ويشوف ال serveur بانه ما كيقطع ما والو، غادي يعجبو وغادي يشري من عندك. ومني كيشري من عندك واحد راه كيجيب لك 10، ودوك 10 كيجيبو 20، ودوك 20 كيجيبو 100. غتولي واحد الوقت ما خدامش بال ads. الا قارنا حنا الخدمة ديالنا شحال ديال هادي مع دابا، ما بقيناش خدامين بال ads كيف كنا خدامين فيه في الاول، حيت دابا بنادم كيجيب بنادم. donc اهم حاجة هي تكون عندك panel. هذا من جهه، ومن جهة ثانية كاين اللي باغي ياخذ مثلا غير حساب باش يتفرج في كاس افريقيا ولا باش يتفرج، المهم ياخذ حساب باش يخدم به في التلفزيون ديالو، يعني حساب شخصي يخدم به غير هو، ماشي يعاود بيع. راه الا دخلتوا لجوزيبرا غتدخلوا الحسابات ال IPTV يطلعوا لكم لتحت، ها هو كاين حساب ديال شهر، ديال 6 شهور، ديال سنة، ديال سنتين. الاخوان كيف كتعرفوا. كاين اللي ما كيكونش عنده راس المال مثلا باش يشري مثلا panier ديال 5 les codes ولا ديال 10 les codes، ما عندوش فلوس. كاين اللي غادي يخدم بهذه ال méthode ديال الحسابات، يبقى يبيع حساب بحساب. غير هو راه صعيب تجيب client بهذه الطريقه. مثلا حتى كتجيب client مثلا وكتشري ليه عام 160 درهم وكتبيعو ليه انت ب 300 ولا 400 درهم، ولكن هذه الطريقة صعيبة تجيب بها client، حيت ال client صعيب تجيبو ولا ما عطيتيهش test ولا لما كانتش عندك panier. donc ممكن تخدموا بهذه الطريقة حتى هو، تشري مثلا حساب حتى كتلقى ال client عاد كتجي تشري الحساب، ولكن هذه الطريقة راه ما خداماش مزيان، mais ممكن تخدم بها الا ما عندكش راس المال وهذا. mais من الاحسن تحاول انك توفر بعض الدراهم، سواء كنتي خدام ولا كتقرا، تحاول توفر شوية بشوية تشري ال panel ديالك. تقول لي كيفاش نشري هذا ال panel؟ اول حاجة خص يكون عندك شحال دايرة ال panel. مثلا ال panel ديال 10 دايرة 90 دولار، يعني خص يكون عندك 90 دولار في ال solde ديالك. كيفاش غادي تكون عندك 90 دولار في ال site؟ ساهله، كاين بزاف ديال les méthodes paiement باش تشارجي ال site باش تشري ال panel، هي عن طريق اضافه الرصيد. donc غادي نوركو على اضافه الرصيد باش نشرو ال panel ديالنا، سواء نوركو على اضافه الرصيد اللي الفوق راه هي، سواء ندخلو من هنايا ونديرو اضافه الرصيد باش ناجوتيو ال solde في الموقع. كاين بزاف ديال les méthodes paiement، ولكن حنا شحال غادي كيف شفنا دايرة ال panel دايرة 90 دولار ديال 10 les codes و550 ديال 5 les codes، ولكن انا غادي ناجوتي 100 دولار باش نستافد من داك العرض ديال الى اجوتيتي 100 دولار في ال site. ها هو غادي ناخذ هادشي كامل فابور، غناخذ حساب ديال IP فابور، وغادي ناخذ ديال Canva فابور، وغادي ناخذ TikTok bêta فابور. donc مزيان نزيد 10 دولار ونستافد من هادشي فابور، زائد نشري ال panel ديالي ب 90 دولار وتبقى لي مازال 10 دولار في ال solde، وهادشي كامل نستافد به. كيف قلت لكم غندخلوا لاضافة الرصيد وغادي نشوفوا ال paiement méthode اللي مناسبانا. كاينين جميع les méthodes paiement. مثلا بغيتي تخلص ب la carte ديالك انت بلا صداع الراس بلا والو، يعني اوتوماتيك دوز ديك ال solde. ها نتوما اتورك على الاولى، Mastercard، Visa، البطاقات المغربية، البطاقات الافتراضية ك e-shopping وغيرها لا تقبل. انتم ديما قراو شنو مكتوب، لا تقبل. من الافضل استعمال بطاقات الماستر كارد مع تفعيل خاصية dotation e-commerce في المغرب باش تشحن، يعني خصك تكون فاتح ال dotation. شنو غادي تكتب هنا؟ غادي نكتبوا 100، حنا نشحنوا 1000 درهم اللي هي 100 دولار، ونديروا دفع. ملي غادير الدفع غيطلع لك هاد ال page هادي. هنايا غادي تحط الايميل ديالك، هنايا غتكتب السمية اللي عندك في la carte، هنايا غادي تكتب الارقام ديال la carte ديالك اللي عندك القدام، هنا تكتب التاريخ ديالها والشهر والعام، وهنا تكتب داك الكود اللي كيكون ورا la carte، وكدير payer. كيجيك واحد ال message في ال numéro اللي مربوطة مع la carte، كتدخلو كدير عاوتاني payer، كيتقطعوا لك الفلوس وكيدوز ديك ال solde في البلاصة. هي باش غادي نشارجي انا، mais دابا نوريكم la méthode paiement الاخرى ونرجع نشارجي ب la carte ديالي. كيف قلت لكم هنايا كاين كاع les méthodes paiement. هذه الثانية، هذه بالنسبة للناس اللي عايشين برا، الناس اللي باغيين يخلصوا ب la carte ديالهم وعايشين برا في الامارات ولا اوروبا ولا الامريكان ولا اي دولة. كتخدم ب TapTap الاخوان، يعني كتخدم دوك les applications اللي كيصيفطوا فلوس من برا بحال TapTap، بحال Sendwave، شي حاجة بحال هكا. من الاغلبية كيخدموا ب TapTap حيت فابور، وكتصيفط ليهم ها هما المعلومات كاملين، وكتاخذ screenshot وكتورك هنايا. ها نتوما بعد ذلك خذ screenshot للتوصيل. ملي كتصيفط TapTap كيعطوك واحد ال reçu، وارسله لنا على الواتساب مع اسم المستخدم لحسابك على المنصة. كتصيفط لهم ال reçu واسم المستخدم اللي هو باش تقيدتي. ها نتوما ها هو غادي تلقاوه هنايا. غنمشيو لهنايا ونديرو طلب جديد، غتلقاوه هو الاول سميه اهلا بك. بحال كيف كتشوفوا انا الهراح طوكيو واحد هو اسم المستخدم ديالي، يعني غادي نصيفط الا صيفط لهم هذا كنصيفط لهم هذا اسم المستخدم ديالي ونصيفطوا لهم في واتساب مع ال reçu، وغادي يشارجوا لي ال solde في البلاصة. نرجعوا اضافه الرصيد، نشوفوا الخيار الثاني. هنا اهم خيار، كاين الدراري اللي ما كيبغوش يشارجيو ب la carte ديالهم. ها نتوما الاخوان جميع الابناك كاينين. انت مثلا عندك ال CIH، ها ال CIH ديالهم، عندك التجاري، ها التجاري ديالهم، عندك ال BMCE، ها ال BMCE ديالهم. يعني اي بنكه عندك اتهز le RIB ديالها وغادي تدخل l'application ديال البنكه ديالك وتصيفط لهم داك ال montant اللي بغيتي. وكتها نتوما قراو، اختر البنك المناسب لك، ارسل المبلغ، خذ screenshot ديال التوصيل. يعني كترسل لهم المبلغ وكداك ال reçu اللي كيعطيك كتاخذ ليه screenshot وارسله لنا على الواتساب مع اسم المستخدم. لحسابك على المنصة من خلال الضغط هنا واتساب. ها هو الواتساب ديالهم، كتورك على هذا الواتساب كيصيفطك الواتساب ديالهم نيشان وتتصيفط لهم message. هانتوما غادي يطلع لكم الواتساب ديالهم هنايا، كيطلع هذا ال message نيشان، غتصيفطوا لهم مع ال reçu وال username ديالك وغادي يشارجيو لك ال solde ديالهم في البلاصة. donc الطريقة الاخوان راه مفهومه، ها نتوما كيف كتشوفوا اي جميع الابناك كاينين الاخوان، جميع الابناك كاينين، اي بنك عندك راه عندهم. يعني انت مثلا عندك بريد بنك تهز هذا ديال بريد بنك ها هو، وغادي تكتب في السمية GoZebra Web. الابناك كاملين السمية هي GoZebra Web، GoZebra Web. عندك الشركة مثلا العامة ها هو ال RIB ديالهم، تهز ديال الشركة العامة تصيفط ليه فلوس وتصيفط لهم في الواتساب. اي حاجة درتي اي بنك عندك غتهزها تصيفط الفلوس ليها، غتاخذ screenshot وتهز ال username ديالك غتصيفط لهم، تورك على واتساب تصيفط لهم في الواتساب ال username وال screenshot، وغادي تسناهم ياجوتيو لك ال solde ودخل شري اللي بغيتي من ال site، سوا باغي تشري ال panel، سوا باغي تشري IPTV عادي ديال العام، سوا باغي تشري ال followers، سوا اي حاجة بغيتيها باغي تستافد من داك العرض. طريق ها نتوما راه الابناك كاملين. عاوتاني الناس ديال Cash Plus اللي عندهم تطبيق ديال Cash Plus، ها هي الرقم التليفون ديالهم. نتوما عارفين Cash Plus كتقدر تصيفط غير بالنمره التليفون، donc Cash Plus ها هو تا هو نفس الطريقة الاخوان. كتدخل هنايا كتشوف الطريقة ارسال الاموال، ارسال الاموال الى Cash Plus، تهز هاد النمرة هادي غتحطها، غتكتب ال montant اللي بغيتي، السبب e-commerce، صيفط لهم، خذ screenshot صيفط عليهم في الواتساب مع ال username غيشارجيو ليك. عاوتاني التطبيق ديال وفا جي بي وفا كاش ها هو نفس ال plan، التطبيق ديال Orange Money نفس ال plan عاوتاني، الضمان كاش شعبي كاش هاد les agences راه غادي تهضر معاهم في واتساب يعطوك السمية اللي تصيفط ليها فلوس. تعبئات Orange الا بغيتي تشارجي ال solde بال recharge، هانتوما هما كاملين كاتبين لكم معلومات هنايا. Binance الا بغيتي تشارجي مثلا بال USDT ولا اي عمله عندك راه easy، كتكتب المبلغ هادشي كيدوز تلقائي. اللي كيدوز manuel هما هاد الابناك المغربية خصك تصيفط لهم في واتساب باش يدوزوا لك. اما هذا الرصيد يضاف تلقائيا كاين في ال USDT، كاين في ال USDT وفي la carte وفي Payeer وفي عملات الرقمية. donc كدير Binance هنايا كتكتب المبلغ اللي بغيتي مثلا 90، كدير دفع، كيعطيك هنايا كتسكريني هذا ال code-barres كتصيفط ليه فلوس، ولا كتهز هاد Binance ID كدير ليه copie، كتدخل Binance ديالك كتصيفط ليه داك ال montant 90، كدير confirmer paiement، كتحط هنايا هذاك ال order ID، راه يطلع لك مني تصيفط ال montant غادي يطلع لك ال page اللي راه الفلوس دازت، غتلقى فيها ال order ID تحطو هنايا وغادي دير vérifier paiement وغادي يدوز لك ال solde نيشان، يدوز لك نيشان ال compte ديالك وشري به اللي بغيتي. وكاين عاوتاني تقدر تشارجي Payeer نفس ال plan، تشارجي ب Redoute Pay، كتهز هاد ال ID كتدخل l'application ديال Redoute Pay كتصيفط لهم ال montant، كتاخذ screenshot كتصيفط لهم الواتساب كيدوزوا لك ال solde، ولا Skrill كتاخذ الايميل نفس ال plan، ولا العمولات الرقمية. انا الا بغيتي تشارجي بالعمولات الرقمية بحال Binance Pay غير هو كتصيفط في l'adresse هنا كدير مثلا 90 كدير دفع. الطريقة راه ساهله الاخوان، هادشي راه easy، كلشي موفر لهم باش تشارجي ال solde ديالك وتخدم جميع les méthodes paiement. كتختار USDT مثلا، كتختار مثلا ال network ديال BEP 20، كدير paiement هنايا كطلع لك ها هي ال wallet، دير ليها copie غادي تصيفط ليها داك ال paiement. شحال تصيفط ليها هنا؟ ملي كدير مثلا 90 دولار راه كيعطيك واحد ال montant اخر اللي هو 90.04 ولا 90.01 ولا 90.5، كيعطيك شي montant. غتاخذ هذاك ال montant غتصيفطو ليه زائد les frais، مثلا ال frais هي 1 دولار غتصيفط 91.04 باش توصلك كاملة. الا صيفطيها ناقصه راه ما غاديش توصلك، غتبقى محجوزة عندهم، خصك تهضر مع الواتساب والواتساب عاوتاني يمشي يطلقها وعادي يطلقوها لك manuel، يعني بحال ما درتي والو. يعني خصك تصيفط هاد ال montant اللي عاطينك هنايا ها هو كيف كتشوفوه زائد ال frais، تشوف نتايا شحال ديال ال frais طالبينك في مني تكون صيفطها. يعني الا كانوا طالبينك واحد USDT في ال frais غتصيفط 91.04. المهم راكم فهمتوا الطريقة. ولا كاين هاد ال méthode paiement ديال كتصيفط عليهم يدويا، كتهز مثلا ال wallet بحال هكا كتصيفط ليه هذاك ال USDT وتصيفط لهم في الواتساب screenshot مع ال username وتيدوزوا لك ال solde. ولا تطبيق ولا TapTap ولا Western Union ولا الناس ديال مصر كيخدموا فودافون كاش. يعني الطريقة الاخوان باش تشارجي ال solde، جميع les paiements méthodes موفرين لك باش تشارجي ال solde. يعني ما تقولش ليا راه ما عنديش كيفاش نصيفط لهم، راه ما عرفتش كيفاش نشري ولا هذا، كلشي كاين، manuel، وفا كاش، الابناك، ب la carte ديالك، اي méthode paiement راه كاينه. انا دابا الاخوان غادي ندخل ندوز 90 دولار، ندوز 100 دولار باش نستافد من العرض، ندوزها ب la carte ديالي، ندير 100، ندير دفع، غادي نكتب الايميل ديالي هنايا وكلشي هنايا. هانتوما الاخوان راه كتبت كلشي المعلومات ديالي هنايا، كتبت هادشي كامل بلاتي نتحقق هو هذاك. Donc الاخوان، غادي ندير payer باش يجيني الكود في النمرة باش نكمل الخلاص. عندنا نوريك دابا على payer. انتم الاخوان، من بعد ما خلصت ب la carte ديالي، غادي ندير actualiser، غادي يطلع لي ال solde نيشان. Voilà، كيف كتشوفوا ها هي طلعات 100 دولار. يعني دابا عندي 100 دولار باش نشري ال panel ديالي ديال 10 الاكواد اللي فيها 10 ديال les codes، 10 les crédits ب 90 دولار. ولكن انا شارجيت 100 دولار باش نستافد من داك العرض اللي دايرين. الا شارجيت 100 دولار، ها هو، الا شارجيت 100 دولار نستافد من هادشي فابور، غنستافد من حساب كانفا ونستافد من IP، يعني بلا من غير هذوك 10 les codes اللي عندي. غنستافد من حساب IP نقدر نديرو في التلفازه ديالي ولا في التليفون ديالي، ونستافد حتى من حساب ديال تيك توك بيتا. يعني يصيفطوا لي هادشي كامل. انا دابا شارجيت 100 دولار، غنصيفط لهم في هاد ال ticket بلي راه شارجيت 100 دولار. سلام، شارجيت 100 دولار، please send me ال bonus ديالي. وغادي نكتب لهم الايميل ديالي هنايا. Voilà، غادي نصيفط لهم الايميل ديالي باش يصيفطوا ليا فيه المعلومات كامله، وباش يصيفطوا ليا هنا، يعني في هذا ال ticket يصيفطوا ليا كلشي. في هذا ال ticket يصيفطوا ليا compte ديال IP، ويصيفطوا ليا compte ديال تيك توك بيتا، ويصيفطوا ليا compte ديال كانفا برو. Donc هنا سالينا هذا البونيس، غادي ناخذوه. دابا غادي نمشي نشري ال panel ديالي. ال panel ديالي هي اللي غادي نشري دابا. Voilà، دابا عندنا ال solde ديالنا، عندنا 100 دولار ديالنا ولا 90 دولار باش غادي نشريو ال panel ديالنا اللي فيها 10 ديال الاكواد. الطريقة سهله، اصعب حاجة دوزناها هي كيفاش t'ajouter ال solde، وهذا هذه هي الطريقة باش غادي نشريو من الموقع. الطريقة هي غادي ندخلوا للعرض هنايا، غنختاروا العرض ديالنا ديال 90 دولار. في مكان رابط اكتب اسمك او اي شيء، هنايا غادي نكتب سميتي محمد، نديرو ميد، نرجعو تاني. قال لك بعد الشراء افتح تذكره. قراو الاخوان، راه easy هادشي. بعد الشراء افتح تذكره مع رقم الطلب من خلال صفحة تذاكر الدعم الفني، واختار العنوان شراء الحسابات. صافي، هنايا غادي نكتبو ميد، غنديرو ارسال باش تقطع لينا 90 دولار. ها هو، تم استلام طلبك، رقم الطلب هو 51 520، الخدمة، كمية، تكلفة، الرصيد بقات لينا 10 دولار. يعني حنا رابحين déjà 10 دولار ورابحين داك العرض ديال كانفا وال IP والتيك توك بيتا، زائد اننا شرينا ال panel وبقات لينا 10 دولار. Donc شنو نديرو دابا باش نتوصلوا بال panel ديالنا اللي غادي نخدموا بها واللي بحال ديك ال panel اللي شرحت لكم في الاول؟ غادي نمشيو لتذاكر الدعم الفني. ما يحتاجش تهز هذا، ولا تقدر ت copier هادشي كامل وتصيفطو لهم في التذكره. تمشي لهنايا وتختار تذاكر الدعم الفني، وغادي دير طلبات هنايا، وغادي تختار شراء الحسابات حيت شريتي انت حساب. غدير هكا، غتحط هادشي كامل ودير paste هكا، وغادي دير تقديم طلب الدعم. ها هو تحط هنايا، غادي تلقاوها الفوق، شراء الحسابات قيد الانتظار، يعني مازال ما جاوبوناش. غندخلوا ليها، غنتسناو هنايا صيفطوا لينا التذكرة ديالنا، يصيفطوا لينا ال panel ديالنا، يصيفطوا لنا ال password وال code ودوك les courses اللي شرينا كاملين. حيت حنايا مني شرينا ال panel، هانتوما شنو قال لينا: عند شرائك لل panel سوف نقوم بإرسال لك ال panel الخاصة بك، فيديو معاها، حساب كانفا، رقم واتساب الدعم الحصري اللي غادي يعاوننا، دورة حصرية وشاملة في فيسبوك ادز، دورة حصرية وشاملة في تيك توك ادز، دورة حصرية لاحتراف تصميم كانفا، دورة ديال ال SEO والارشفة الماء. هادشي كامل خصهم يصيفطوا لينا، غيصيفطوا لينا ال IP، غيصيفطوا لينا ال panel ديالنا مع هذاك الشيء كامل. Donc حنايا نتسناو هنا يجاوبونا على حساب الضغط، يقدروا يجاوبوك في ساعه، في نص ساعه، في 10 دقائق، في ساعتين، 3 السوايع، على حساب الضغط. Donc حنايا غادي نتسناوهم يجاوبونا، يصيفطوا لنا ال IPTV، يصيفطوا لنا ال panel ديالنا مع دوك les courses كاملين في ال ticket هذه اللي حلينا. وفي ال ticket الاخرى، في هذه ديال اشحن حسابك وحصل على ال IP وكانفا وتيك توك، حتى هما يصيفطوا لينا هنا داكشي كامل. Donc حنايا غنحبس التصوير حتى يصيفطوا لي. الاخوان، غادي ندير actualiser حيت جاني ايميل في الايميل ديالي باللي راه جاوبوني في ticket. ندير actualiser. غادي يطلع لي هنايا باللي عندي واحد ticket ما مقرياش، يعني راه جاوبوني. غندخل اقرا الان. هانتوما في شراء الحسابات تم الرد، يعني جاوبوني، يعني صيفطوا لي ال panel ديالي. غندخلوا ليها، غادي نهبطوا لتحت. voilà، غادي نلقاو باللي صيفطوا لي ال panel ديالي مع الفيديو كيشرح ال panel، مع الدورة ديال Ads، مع الدورة ديال تيك توك في الفيسبوك، مع الدورة ديال تيك توك Ads، مع الدورة ديال كانفا، مع الدورة ديال ال SEO ارشفه المواقع، مع رقم الواتساب الخاص بالدعم ديالي اللي غادي يبقى يكون معايا. donc الاخوان هانتوما ملي كتشري ال panel، هذه هي الطريقة باش كتشري ال panel. كدير ال solde ديالك، كدوز ال order ديالك، كتفتح ticket في الدعم الفني، تذكره في الدعم الفني، كيصيفطوا لك ال panel ديالك. هذه هي الطريقة باش كتشري في الموقع. كيصيفطوا لك ال panel ديالك بالسميه ديالك، ال password ديالك، فيها الكريديت 10 ديالك، 10 les codes ولا 5 على حساب شنو شريتي، ولا شريتي غير IPTV عادي راه كيصيفطوا لك حتى هو في ال ticket مع les cours. ها هما les cours كاملين، 1 2 3 4 5، 5 ديال les cours مع رقم ديال الواتساب اللي غادي يكون support ديالك، كيبقى يدعمك في اي مشكل عندك. donc هذه هي الطريقة الاخوان باش كنشرو من ال site. هذه هي الطريقة السهلة، كت ajouter ال solde وكتفتح ticket، كدوز ال order ديالك وكيوصلك داكشي easy، ما كاين حتى تعنكيش، يعني هادشي كامل ساهل. يعني باش تبدا ال domaine راه ساهل وبزاف. وكيف قلت لكم الا بغيتي تستافد من داك العرض ديال تيك توك وهذا راه شحال $100 وكيبقى لك $10 في ال site ديالك، تشري بها ال followers ولا اللايكات، ولا تشري بها الكومونتيرات ال Ads ديالك ولا ال page ديالك ولا اي حاجة بغيتي راه تقدر تشريها. راه ال site فيه بزاف ديال les services. هانتوما الا دخلتو لل site راه كاين بزاف ديال les services، انستغرام repost، مشاهدات، اللايكات، ال followers. مثلا دخلتي لل followers، تدخل هنايا تلقى followers 1000 0.92 كاينلاش حتى 10 دراهم لل1000. donc الاخوان راه كاين بزاف ديال les services اللي تقدر تشريهم. هذه هي الطريقة باش تشري من الموقع. وكاينه كيف قلت لكم الاخوان طريقه اخرى اللي هي الشراء من الواتساب بشكل مباشر، يعني يدويا كتمشي عندهم الواتساب، كتصيفط لهم ال virement وكيدوزوا لك ال panel ديالك كلشي تما في الواتساب. هاد الطريقة حتى هي راه ممكن تخدم بها. وكاينه الطريقة ديال الشراء من الموقع، كتستافد من العرض وهذا وهذا وبزاف ديال الحوايج. donc دابا غادي نشرحوا الطريقة ديال كيفاش تشري عن طريق الواتساب. شباب بالنسبة للطريقة الثانية ديال الشراء عن طريق واتساب، كيف كتشوفوا هنايا الشراء من واتساب بشكل مباشر يعني يدويا. هذه الا ما بغيتيش مثلا تدخل ال site، هو كنصحكم انا الطريقة اللي كنصحكم بها هو انكم تقدروا تشرو من ال site. ملي مثلا ما بغيتيش تخلص ب la carte ديالك، مثلا ما باغيش تخلص ب la carte ديالك، اضافه الرصيد هنا ب la carte ودير هنا المبلغ وتدوز، دخل لهنايا ابناك المغربية، كتختار البنكه ديالك. مثلا عندك ال CIH، كتهز ال CIH هنايا، كتدخل ال compte ديالك ال CIH وكدير ال RIB ديالهم وكدير في السمية غوزيبرا ويب، كتصيفط مثلا ديك 900 درهم ولا ديك 1000 درهم ولا ديك 550 درهم اللي باغي تشارجي، وكتورك على هاد ال icône ديال الواتساب اللي تحت هنايا وكتصيفط لهم screen في الواتساب وشارجيو لك ال solde وجي ودوز ال order ديالك في ال site. تقول لي علاش؟ حيت كيبقى عندك هنايا كلشي la trace، كيبقى عندك التذكرة. مثلا مشات لك ال panel نسيتي الكود ديالها ولا شي حاجة، بغيتي دوك les cours وهذا، اجي لهنايا التذاكر غادي تلقى كلشي. هذه حاله، هذه طريقه مزيانه. mais الا بغيتي عاوتاني يبقى عند مثلا انت عندك الواتساب ديالك ديما كيبقى عندك ودوك المحادثات ديالك كيبقاو عندك، راه possible انك تاخذ ال panel من الواتساب. كيف قلت لكم هنايا مثلا بغيتي ال panel ديال $90 وبغيتي تستافد من داك العرض، يعني تشارجي واحد $100، كتورك على واتساب هنايا، ها هي l'icône ديال الواتساب هنايا، ايلوحك نيشان الواتساب ديالهم. ها انتم الاخوان مني غادي تدخل عندهم الواتساب ما غاديش يجيك هذا ال message، حتى كتصيفط لهم مثلا سلام ولا شي حاجة كيجيك داك ال message. شتي voilà، ها هو كيجيك ال message ديال كيجيك ال message اللي فيه الابناك فيه كلشي. مثلا انت عندك البنك ديال ال CIH، راه كتهز ال CIH، ها هو راه الفوق، كتهزو كتمشي تصيفط ديك 1000 درهم ولا 900 درهم ولا 500 درهم كيف قلت لكم انت شنو باغي تشارجي، ولا مثلا باغي انت غير تشري ال followers ولا باغي تشري ال views ولا شي حاجة، ماشي بالضرورة كاع نقولوا مثلا هذا العرض. تهز البنكه اللي عندك، كاين CIH، كاين التجاري، BMCE، وبريد بنك الشعبي، BMCE، جميع الابناك راه كاينين هنا، كلشي كاين هنا. تهز البنكه اللي عندك نتايا، تدخل l'application، تصيفط ليها الفلوس داكشي اللي باغي تصيفط، دير screenshot للتوصيل وغادي تصيفطوا ليهم. une fois هنايا غتصيفط ليهم screenshot ديالك ديال ال montant ديالك مع ال username ديالك. مثلا هذا هو ال username ديالي، هانتوما كيف كتشوفوا هذا هو ال username ديالي. غتصيفط ليهم screen وال username، هما غادي يشارجيو ليك ال solde. صيفطي مثلا $100، صيفطي screen ديال 1000 درهم. و screenshot ديال الروسي وال username، غادي دير actualiser، غادي تلقى هنايا 100 دولار تزادت ليك. donc غير كتعطيهم شوية ديال الوقت، كيتاكدوا من الروسي وال username ديالك وراه كيشارجيو ليك ال solde. donc حنايا بغينا نشريو مثلا، قلنا هاد ال panel ديال 90 دولار، ديال 900 درهم. donc وانا مثلا عندي ال CIH، غادي ناخذ ال RIB ديال ال CIH من هنايا من واتساب، ولا ناخذو من ال site بحال كنمشي لاضافة الرصيد وندير ابناك مغربية وناخذ ال RIB ديال ال CIH. ها هو، غندخل ال CIH ديالي، غنصيفط 900 درهم وغادي نصيفط لهم ال screen ديال 900 درهم وال username ديالي، ولا بلاش، حيت نقول لهم انا بغيتكم تصيفطوا لي هنايا في الواتساب ال panel ديالي وداكشي كامل. غنصيفط لهم ال screen هنايا ونقول لهم بغيت ال panel ديال 10 les codes. تقول لهم بغيت ال panel ديال 10 les codes، وهما غادي يصيفطوا لك ال panel ديالك هنايا في واتساب، غيوصلك كلشي. انت غير خصك تصيفط لهم ال montant وقول لهم بغيتكم تصيفطوهم ليا هنايا في واتساب بلا ما تشارجيو ليا ال solde في ال site. donc الطريقة هي هذه الاخوان، كتورك على واتساب هنايا وكيصيفطك الواتساب، كتصيفط ليهم ال screen ديال ال montant اللي صيفطتي، وما غادي يصيفطوا لك ال panel ديالك ولا يشارجيو لك ال solde، داكشي اللي بغيتي نتايا. راه واتساب راه عندهم الدعم كيكون 24 ساعة على 24 ساعة، مع شوية ديال الضغط وهذا راه يتعطلوا عليك شوية ولا هذا في الجواب، غير صبر غادي يجاوبوك، غيطريطيو معاك. mais انت من الاحسن تكون ناضي، يعني تصيفط الفلوس وتاخذ الروسي وعطي ال username وصيفط لهم داكشي نيشان، بلا ما تجي تقول السلام بغيت هادي بغيت هادي. قصر عليك الخدمة وسهل عليك الخدمة، صيفط ال montant، صيفط ال username، هما راه وصيفط لهم ال message شنو بغيتي، هما راه غادي يطريطيو معاك. هذه هي الطريقة الاخوان باش كناخذوا ال panel ديالنا ولا كنشارجيو ال solde بالواتساب. الاخوان بالنسبة للمحور الثالث اللي هو فيه الطريقة ديال الترويج واطلاق حملات الاعلانية على منصات التواصل الاجتماعي والارشفه وال SEO، هذا المحور ما غاديش نهضروا عليه في الفيديو. المحور مشروح ب les détails ديالو مني كتاخذ ال panel. ال panel الاخوان ملي كتاخذها انتم كيف كتشوفوا هنايا عند شرائك لل panel، هادشي راه شرحته في الفيديو. شراك ال panel سوف تحصل على هادشي كامل الاخوان، ها انتم يعني داكشي ديال ال ads وفي les plateformes ديال ال social media وهذا اتاخذوه مشروح ب les détails. راه كل فيديو تقريبا فيه ساعتين، ما يمكنش ندير انا هادشي كامل في فيديو واحد. الفيديو غادي يطلع فيه 6 السوايع. يعني مني كتاخذ ال panel يعني انت باغي تخدم، يعني نتايا باغي تخدم وباغي تعرف كيفاش تطلق ال ads وهذا، راه غادي يعطوك معاهم جميع les cours اللي غادي تحتاجو. هانتوما قراو هنايا دوره حصرية وشامله ديال الفيسبوك، ودوره حصرية وشامله ديال تيك توك ads، وديال التصاميم في كانفا، وديال الاعلانات، وديال ال SEO، وديال ارشفه المواقع، ديال كلشي. يعني هذا المحور هذا الاخوان اتاخذوه مني غادي تاخذوا ال panel اتاخذوه كامل، يعني مشروح ب les détails ديالو كيف قلت لكم، راه فيه وقت كبير وغادي تفرج فيه بشوية عليك وغادي تفهم ال ads بشوية عليك، كتولي محترف في ال ads. يعني كاع دوك الدراري اللي ما كيعرفوش يطلقوا ال ads، كيفاش نطلق ال ads، كيفاش نجيب client وهذا، راه غادي يكون كامل هادشي معطي لكم مني كتاخذ ال panel. وهذا هو l'avantage ديال GoZebra، انه ناخذوا panel ديالنا ديال les codes وهذا بثمن طايح، زائد ناخذوا des cours كيفاش نطلقوا ال ads وكيفاش نكبروا ال projet ديالنا فابور. donc الاخوان هذا المحور ما غاديش نشرحه في الفيديو، حيت راه غير الفيسبوك ads راه خصك واحد ساعتين ديال المكانة، ما بالك هذوك les cours كاملين. donc الاخوان مني غادي تاخذ ال panel، وهنا كتبين انك اصلا باغي تخدم، حيت شي حاجة مني تاخذها بفلوس ما يمكنش تعجز عليها، ماشي بحال كلشي تعطى لك قدامك وهذا كتعجز اصلا تفرج فيه. ماشي شي حاجة انت خاسر فيها فلوسك وعطيها فيها فلوسك، راه غادي تبغي تريهاردي فيها وتخدم فيها مزيان. donc الاخوان المحور راه كاين هنا. الشباب بالنسبة للمحور الاخير اللي هو طريقه عمل اشهار مجاني، يعني كيفاش تجيب ال trafic ديالك بلا ما تطلق ال ads وهذا. وهاد الطريقة هذه كيخدموا بها الناس اللي كيكونوا يلاه بادين وما عندهمش راس المال وهذا. mais من الاحسن الا عندك راس المال راه ماشي شي حاجة، راه 20 دولار 30 دولار تطلق بها ال ads وتجيب بها les sales. donc الطريقة ديال الاشهار المجاني راه basique بزاف. كاين اما طريقه عن فيسبوك، يعني كتبارطاجي في ال marketplace، يعني بحال كتحط شي حاجة باغي تبيعها في ال marketplace. هاد القضية راه possible، غير هو ما تكتبش الكلمة ديال IP كاملة، حاول كيفاش تبدل فيها ودير شي تصويره اللي كتاتيري بنادم. وكاينه طريقه اخرى هي ديال les groupes. مثلا حنايا مثلا في ال IP كاين فيه القنوات وفيه كورة وهذا العجب كامل، وفيه حتى les séries وال movies، يعني كتدخل الجروبات مثلا ديال الافلام وهذا ديال نيتفليكس وهذا العالم. وكتدخل ال groupe وكتشوف les postes الاخرين وكتكونتاكتي الناس اللي actifs مع ال poste الاخرين. مع دابا هذا راه connecté، هادشي كامل connecté، ولا كتدخل les j'aime هنايا وكتصيفط الناس ميساجات باللي راه كتبيع ال IP اللي فيه les séries والافلام وداك العالم كامل. ولا كتدخل الجروبات ديال كورة، مثلا الجروبات ديال كورة، تكتب كورة بحال هكا، كورة Maroc ولا شي لعبه، وتدخل الجروبات وكتكونتاكتي الناس اللي كتشوفهم actifs ولا اللي كيديروا like وهذا، كتصيفط لهم باللي راه عندك كتبيع كذا ال IP فيه الافلام، فيه ال movies، فيه les séries، فيه زعما فيه كلشي القنوات وهذا. وكتكون مقاد déjà شي message وهذا وكتعطيه شي test، وراه لا عجبو راه غادي يشري من عندك. المهم كتقلب نتايا على les sales فين ما كانوا، المهم كتقلب على les sales فين ما كانوا. هادشي manuel، كياخذ شوية ديال الوقت، ولكن نتايا ما عندك لا فلوس ال ads لا حتى شي حاجة، possible تخدم بحال هكا وتجيب بها les sales، حيت هادشي راه خدمنا به شحال هادي وخدام. donc الناس اللي ما كيقدروش يخدموا بال ads وهادو ما عندهمش راس مال ولا ما باغيينش ولا شي لعبه، راه كيخدموا بهاد القضية وراه خدامه مزيان. donc اما كتخدم بالجروبات، اما كتخدم في ال marketplace، اما كتكونتاكتي الناس اللي كيكونوا actifs في الجروبات، ولا كتحط نيت post في ال groupe باللي راه كتبيع وكدير هادي وهادي وراه كتعطي test وهذا وهذا. donc انت زيد من عندك. انا دابا عطيتك راس الخيط منين تجيب بنادم اللي تقدر تبريزونتي ليه اصلا السلعة ديالك، داكشي اللي باغي تبيع. هادي راه هي اللي صعيبه، وهادي راه هاد القضية اللي كنخدموا بها فيسبوك راه خدمنا بها déjà وخدامه مزيان، وكاين دراري باقي خدامين بها. هذا بالنسبة للفيسبوك. كاين عاوتاني تيك توك مثلا، كدير الملخصات ديال الكره وهذا، فيديوهات ديال الكره وهذا، وكتحطهم الاهداف وهذا، وكتحط معاهم في الوصف ديالهم كتقول راه انا تنبيع IP وكان فيه الافلام، تقدر تفرج في الافلام، تقدر تفرج في الكره، تقدر تفرج beIN والعالم كامل. والناس والفيديو ديالك كيطلع. شوف هذا الفيديو تقريبا جايب 51 K، يلا تلح ب 15 ساعة ديال ال content. ال compte ما فيه حتى 6000 followers، فيه 6000 followers. وتقدر هنا تحط في ال bio ديالو باللي راه كتبيع ال IP وتحط نمره واتساب ديالك، والناس يدخلوا ال compte ديالك وغادي يصيفطوا لك. بحال هاد الناس راه كيخدموا مخير، كيكبر ال compte بحال ها وكيبقى يبيع ال produit ديالو. donc راه حتى انت تقدر دير account في تيك توك بحال هكا، وراكم عارفين تيك توك فيه واحد ال trafic اللي خيالي فابور، وغادي يجيب لك client، ماشي يجيب لك بزاف ديال ال clients. غير الناس ولا الدراري خصهم يصبروا، راه ما غاديش انت داير compte ديال تيك توك اليوم وباغي تجيب به les sales اليوم، راه غادي تنشطو شويه، غادي يبقى يجيك بنادم شوية بشوية بشوية بشويه، تيولي عندك ال compte كبير وعندك بزاف ديال ال clients وبزاف ديال ال trafic كيجيك في النهار. donc هادو غير هادشي غتجيب به les sales بلا ads بلا والو، غير بهاد الطرق هادو اللي ساهلين بزاف ديال فيسبوك وتيك توك غتجيب ال ads بلا حتى شي حاجه. بلا ما نهضروا على des méthodes اخرين حتى هما فابور اللي كيكونوا في تويتر وفي باقي les plateformes، كتخدم ب les hashtags وتقدر حتى هما تجيب بهم des sales فابور. هادو اللي وريتك انا، هاد les méthodes اللي ذكرت دابا ديال فيسبوك وتيك توك، راه basique بزاف وخدامين 100%. يعني اتجيب ال sales ديالك اتجيبهم، ما تقولش لي لا راه بهاد الطريقة ما غاديش نجيب ال sales. غادي ب 0 درهم وغادي تجيب sales ب 0 درهم. donc الاخوان، les méthodes ديال ال free traffic راه كيكونوا manuel، كيبغوا شوية ديال الخدمه، ولكن راه خدامين خدامين. علاش؟ حيت déjà حنا خدمنا بهم ومازال خدامين. واهمهم هذيك ديال التيك توك ديال انك تطلع compte بالملخصات ولا غير الاهداف ديال المباريات وهذا. انتم تشوفوا هنايا الاهداف ديال المباريات وهذا، راه تجيب التغطية الدفاعيه. بزاف بزاف. علاش؟ حيت تيك توك راه فيه بزاف ديال ال trafic وبنادم راه كيكون intéressé بداكشي. donc الاخوان، هادشي اللي كاين. المحور الرابع ولا هو الاخر هضرت عليه زربا نخفن حيت ما فيش شي حاجة وباينه. تكمل انت من عندك، انا عطيتك راس الخيط وانت غادي تكمل من عندك. الشباب، كيف كتشوفوا بارطاجيت معكم كلشي، بارطاجيت معكم هادشي ب les détails ديالو، ديال انك ما عمرك عرفتي ال IP ولا عرفتي هذا ال domaine. الا تفرجتي في هذا الفيديو الاخوان راه غادي تكون عرفتي كلشي، عطيتك les détails. ومازال ادي الا خديتي ال panel وهذا راه غادي يعطوك des cours اللي مديطايين، يعني نتايا غتبدا ال domaine بحالك بحال كاع الناس اللي اول مرة بداو ودابا راه محترفين فيه وكيدخلوا فيه فلوس صحيحه. اخوان، ال domaine ديال ال IP خدام مزيان، خدام على العام كامل، العام كامل كيكون خدام. غير هو كيف قلت لكم، بحال مثلا هذه المرحله، بحال هذه المرحلة ديال كاس افريقيا غادي يكون خدام لواحد الدرجة ما يمكنش، يعني ال sales غا مشتين، يعني داكشي اللي صورتي العام كامل اتصوروا غير في هذا الشهر. تصوروا 10 المرات. اما ال IP راه خدام العام كامل، راه العام كامل كاينين Champions League، كاينين الدوريات الاوروبيه، كاينين يعني ديما خدام ال IP، ديما خدام الافلام وهذا راه ديما خدام داكشي. donc الاخوان هاد ال domaine راه فيه فلوس بزاف، فيه فلوس كثيره، donc خصكم تخدموا وتريهارديو عليه وتكون حتى نتايا كتدخل منه فلوس، حيت كيفاش العالم كامل بزاف ديال الدراري بزاف ديال الناس كيدخلوا منه فلوس وانت ما تدخلش منه فلوس. donc حتى نتايا خصك تدخل منه فلوس، خصك تقاتل باش تعلم هاد ال domaine باش تدخل منه فلوس. وكيف قلت لكم دابا كاس افريقيا منظمة في المغرب، منظمة في المغرب بزاف ديال الدومينات يدخلوا فلوس كثيره. علاش؟ حيت منظمة عندنا في البلاد، مالين السياحة هادي يخدموا، مالين لوطيلات يخدموا، الصناعة التقليدية يخدموا، les transports يخدموا، les applications يخدموا. donc حنايا خصنا نستافدوا من هاد كاس افريقيا اللي منظمة في البلاد، باش نستافدوا منها بالاونلاين، باش بال IP غادي نخدموا وغادي نتريهارديو فيه باش حتى حنايا نكونوا مستافدين. ماشي حنا منظمة عندنا الكاس في البلاد وما نستافدوش منها، حنا ما عندنا اوطيلات، ما عندنا سياحة، ما عندنا شي حاجة. شنو عندنا؟ عندنا ال online. donc شي حنا غادي نستافدوا من هاد كاس افريقيا اللي منظم عندنا في البلاد، وغادي نتريهارديو في ال IP وغادي نبيعوا ديال بصح وغادي نخدموا. داكشي علاش بارطاجيت معكم هاد ال domaine باش نتوما تخدموا فيه وتريهارديو، وتكون هادي فهمتي بداية انك تخدم في كاس افريقيا وتبقى خدام العام كامل. راه كاينين بزاف ديال التظاهرات، كل شهر كاينين الماتشات ديال Champions League ديال الدوريات، يعني ديما خدام. وهذا ال IP غادي وكيتزاد، ماشي غادي وكينقص، يعني ال sales ديالو كيتزادوا. علاش؟ حيت الناس ما بقاوش كيخدموا بالبارابورات، ما بقاوش كيخدموا بداك الهيت القديم، كلشي دابا خدام بال IP وخدام بالويفي والانترنت. donc راه الناس ما بقاتش كتخدم بالطباصل ودوك البارابورات وداك العالم ديال الديكيتور وداكشي ما بقاش. الناس دابا كتخدم ب smart TV، هذا فيها كلشي. donc هاد les sales ديالو غاديين وكيزيدوا، داكشي غادي وكيزيد ماشي كينقص. ما شوف انا عييت ما نشرح، عييت ما نقول، عييت ما يعني الاخر هو هذا. الا تفرجتي في هذا الفيديو وما بديتيش راه ما عمرك غتبدا، حيت لا قلبتي في يوتيوب كامل ما كاينش شي واحد غيبارطاجي معاك هذا الشيء بحرقه وغادي يقول لك هذا الشيء ويقول لك راه باللي راه هذا ال domaine فيه ما يدار وخدام للمستقبل وخصك انت تبدا وخص راه الاخر صافي. الا تفرجتي في هذا الفيديو وما بديتيش donc هادشي راه ماشي ديالك، تقدر تشوف شي حاجة اخرى اللي تخدم فيها ولا تريهاردي فيها. راه ماشي كلشي يخدم في نفس ال domaine بطبيعة الحال، يعني راه كل واحد فاش كيرتاح وهذا. mais الا كنتي انت باغي تخدم اونلاين وباغي تدخل فلوس اونلاين بحال الدراري اللي كيخدموا اونلاين وتفرجتي في هذا الفيديو وما بديتيش راه صافي، راه ما عندي ما نقول لك، زعما ما عندي ما نزيد لك. هذا هو الاخر. حنا دابا الناس اللي كيخدموا اونلاين ديما كيشوفوا الحاجة اللي خدامه دابا كيخدموها كيما كانت. اي حاجة اونلاين خدامه دابا كنخدموها. دابا شنو خدام؟ خدام ال domaine ديال ال IP، خدام العام كامل، ولكن يخدم بزاف هاد الشهرين هادي بسبب كاس افريقيا كاينه في المغرب. سالينا. بغيتي تبدا ال domaine تفرج في الفيديو، عطية الوقت، طبق. الكلمة السحريه شنو هي؟ هي طبق. طبق، تفرج، طبق. ما طبقتيش تبقى غير كتشوف. راه كاملين كنتفرجوا، راه ساهل تفرج ولكن صعيب تطبق. شنو هو كيفاش التطبيق؟ هو كدير ديك الخطوة الاولى، غادي تمشي غادي تشري panel ديالك، غادي تبدا تطلق ال ads، ما عندكش فلوس ال ads غادي تبدا تطبق ديك la méthode ديال ال free traffic، غتبقى تعطي ال test لبنادم غادي يشري من عندك بنادم. سالينا. ما كاين حتى شي خلطه سحريه، شي قالب هنايا، ما كاين حتى شي قالب. شري ال panel، طبق، طلق ال ads ولا جيب trafic free، عطي لبنادم ال test غادي يتباع لك داكشي. هذا هو ال méthode باش خدام العالم كامل. شنو الفرق بينك وبينهم؟ انهم كيطبقوا وانت ما كتطبقش. تهلاو الدراري.